مساكي دخيلك سيفي رأمي، هذا هو الشعر. يعني ترعذب قصايدنا هي الأقرب للروح، قبل يتخالط قسمك وقسمي ما تفهميني. اليا من قلت يا حليوة يسعد مساكي دخيلك سيفي رأمي، هذا هو الشعر. لا أعني ازدراء على أمن تذكر جيران بذي سلمي. أنا من باب الممازحة يعني. طبعا أكثر الأكيد ولا قمر يعني يختي ومن المزح ما قتل على فكرة. يقتل. هلا بدك تردي طبعا ورد عنيف. يقول دق لي الراحة بالراحة، دق لي الراحة بالراحة، خليها الليلة ترياحة. بالراحة علينا، بالراحة علينا. مثل هور يا ابو الهوارة. دق لي الراحة بالراحة، خليها الليلة ترياحة. بالدبكة خليك معلم مفهومة وحاجة، تفصاحة غني لي بالشعر الشعبي وكفي لي منك هاللعبة. لعلع يا ملعلع، لعلع لي ولعلع له يا شاطر راحة. غني لي بالشعر الشعبي وكفي لي منك هاللعبة. لعلع يا ملعلع، لعلع لي ولعلع له يا شاطر راحة. عصفور الأولى نتفته والثاني شفته ما شفته، لك باطل يا الشعر الفصحى ناسيلي لعبة الراحة. شو جابك يا قمر الجاسم بالاربع واشهد يا باسم. لا عم يشهدني. هلا شو جابك يا قمر الجاسم بالاربع اشهد يا باسم. حمصية وديك الجني يطير لك عالك بصياحة. صحراوي ومن قلب الصحراء خليت ببستانك بحرة شعبية منا شعوبية. سويت التمرة تفاحة، الخنسة مثلك ما مثلي، والأخطل مات وما مثلي. نشفت دموعك بكفوفي وعليت الساحة بالساحة. قولي لي هلا شو بدك من يدي خليتها بيدك، وإن كانك ما طاوعتيني تابوتك جهزت الواحة. بس كمان مسحة قبل التمرة والتفاحة بالفصحى بدي اقول له كنت مفكرتك غسان من قصة هي الشامية اللي شفتها يمكن بالفنجان. حتى قالوا لي ايه هو بس اسمه عبد الرحمن. شي قالوا لي عنده يخت، وشي قالوا لي مصنع زفت. بيني وبينك نصهم قالوا لي طفران. انت اللي بلشت وقلت، انت اللي عدت وانت اللي زدت، وعزمت كلماتي بحطك. انت اللي فيها اتصلت وفهمتها انك غلطان. هي اذا ما هالقصة تخيلت وما بتتآخذ. بدك تردي عليه ما بالفصحى؟ بتتآخذ. اسأل باسم، انت اللي شهدته لباسم. بالشام الوردة بتضحك لك. دخلوني بالنص. بالشام الوردة بتضحك لك، عن شوق النسمة بتشرح لك. وخصوصي قالوا لي انك رايح جاي عبلودان. ويا من شافك خلص، ويا من شافك مزروع عنا بحمص، مزروع بنص الدبلان. هذا حلم وحقك تحلم. تفسيره انك يا شاطر بالشام واهلها والهان. شو جابك يا قمر الجاسم؟ اذا كنت النجم المشهور، انا اسمي قمر الزمان. بقطع اذا كنت النجم المشهور، انا اسمي قمر الزمان. بقطع فيك السبع بحور. 1 2 3 عدوا 4. خلي هالعالم مجتمعة، وصدقني من عند السبعة
برجع جنابك عطشان. أما الفصحى: من يشرح لي معنى ترياحة، صدقا ما معنى تفصاحة، رفقا بالشعر الشعبي، بالتمرة ديك الجن وبالجني، شعبي من يعرف كيف يعوم بنقطة ماء في بحر حنان منسي، لا يخشى ظلم الملاحة، جعجعت بدون طحين أقلقت الجيران. هل تعرف أن حجارة حمص السوداء تهدهد للحيطان، تحلم أن تتنفس من خرم الإبرة في ضحكتها يا عبد الرحمن؟ بدنا زفقة لحمص إذا بتريدوا. في حمص الضوء الساطع في مصباح الحي يغازل ليل الواحة، يا شاعر ورد أنا والقاتل ديك الجن، الشعر لحرف من عبق الجاني مثلي ما زال يحن، الديك القابع في صدرك أرق دفء الشاطئ، أسكت يا عبد الرحمن صياحة. من لعلعة البعض وجعجعة البعض وطنطنة البعض احتاج الوحي المتعب للراحة، وحي الشعر اختار إقامته في حمص ليهرب من حر الصحراء، حتى صار اليوم لنا عيدا يشفي فيه الشعر جراحة. الشعر الصادق شعبي حين يصور حزن الأرض ودمع النهر على أحلام الفلاحة، الشعر الشعبي الصافي يأبى أن يقتلع النور، بكت النخلة غص العش وشاب الريش على جسد العصفور، يا شاعر حين قلبت التمرة تفاحة، يكفيها القتل ببغداد، الفرقة بين الجيل الحاضر والأجداد، لا تهدم تاريخ الكلمات لتردم قافية الترياحة، لا تذهب مكسور الخاطر، اللحن بديع ومغامر من أحلى ما غنى الساهر، وسيختم عني مطلعها، خذ الحلوة ونام براحة. شكرا. يعني أول شيء أنا بدي أشكركم فعلا على هالمجارات الرائعة، بس برأيك بنعطيه الجنسية الحمصية؟ يلا، ما هو على طول شو يعني ما يعني مشينا خلاص. تبذل جهدك لتاخذها للجنسية الحمصية. شرف. شكرا لشعرائنا الرائعين على هذه المجارات الرائعة، شكراً وشكرا لك. لأنكم أمتعتونا بهذه الأمسية.